صباح الخير حمودة، مامي، أحمد. يلا يا ماما، قوموا يا حبيبي، قوموا استوعبها. أيوة أمي، يلا ماما قوموا حبيبي، قوموا يلا، باصكم ما في ربع ساعة بيكون هون. يلا قوموا روحي، يلا ماما، يلا يا حبيبي، يلا خد هاي شنطتك بسرعة، هذا الباص ما بيستنى أكثر من دقيقتين، بسرعة. يلا حمودة ماما، شوف ماما، بسرعة حبيبي بسرعة، يلا بسرعة. bye يا ماما، bye يا حبيبي. صباح الخير ست ميرا، وين بوستون؟ شو البوسة؟ اليوم شوفوني أنا صرت جاهزة، فرجيهم الشعرات، فرجيهم الشعرات يا حياتي، شعراتك الحلوين. يلا تفضلي لبرا، هي بدون ما ترد مامي، لأنه اجى الباص تبعك. يلا تفضلي افتحي الباب. لا. شو لا، ما اجى لسه؟ وينه ما اجت؟ هلا بيوصل. يجد جاي رمل قدام البيت. هلا بيوصل يا ماما، يلا. اجا اجا باصك يا حياتي. بدي ابشوني الشعرات العسل اني ابشوني. يلا يا ماما يلا، هاتي الشنطة هاي مشان ما تفشكلي فيها. اعطيني اياها وتفضلي على باصك. اعطيهم بوسة أخيرة. يا خيو، يلا يا حياتي تفضلي. يلا شنطتها. يوم السنة الجاية تروح big school، مدرسة كبيرة مع اخواتها ولا هتفضل مع اخواتها ان شاء الله؟ bye يا مامي، bye. يا صباح الخير، كيفكم؟ اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. والله أميرة غير شكل، طلع مبسوطة أميرة. okay رح خليهم يبلشوا شوي من فوق، لأنه ما عندهم كتير شغل تحت كمان. جابت لهم كل العدة رح تكون كمان. رح يطلعوا يبلشوا بغرفة مريم وغرفة أحمد وأيهم كمان. غرفة مريم، غرفة رح يبلشوا فيهم. تنظيفة سريعة بعدين ينزلوا لتحت. أهلا وسهلا، تفضل اطلعوا. فيكم ألف. لك انا مو قلت لكم ما تجوا انتو؟ ها؟ انا مو قلت لكم ما تجوا؟ صباح الخير حياتي. صباح الخير. Good morning. Good morning sir. انا مو قلت لكم ما تجوا؟ زاد. انا بورجيك. زاد. انا بورجيك، الله يزعل صباحك، نزعت صباحي. هات انت ليه ما في شغل زين هي تجيب ماما؟ هات ليش انت هون؟ لا في زين شغل. لكن بابا ليش عم ليش عم تبهدل بابا؟ مو لازم يجي ولا اسبوع. يا فتاح يا رزاق يا مقصر. لازم اعمل لك احسن حياتي. الله ها طالع نزل له دولاب الشبكه السياره برا. انا بورجيك يا حماتي. اخ ايه ارتعبت ارتعبت، ما بتعرف على ايش دعست والله العظيم. ايش بكون انتو كلكم علي اليوم؟ يا فتاح يا رزاق. مين هاي؟ في وحده مالها لابسه مثلهم معهم، هي منين جاي شغلتها؟ مشرفة. مشرفة؟ هاي بس. يا شريف شرفني ولا يموت اللي بيعرفني. شلونك حماتي؟ صباح الخير. شو بنتك؟ وين عمي؟ سكت لها لبنت. على شو؟ ليش شو عملت؟ لك هدول ايش عم طلعوا كم وحده؟ انت صبيه ست الصبايا انت. ايه شو يعني؟ وبنتك وجايب لكم وحده، لو قمتوا على البيت علي ما علي لتهروها تفروفري. ليش اذا يصح الواحد يرتاح ليش لا؟ ريحي. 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 بسيطة يا ننوش، بسيطة بسيطة. اعملي وكتري، اعملي وكتري، اعملي وكتري. راسك انت بتعرفي انت ايش من حكيت؟ راسك بتعرفي ايش بيشبه؟ مثل هي البطيخة راسك، مثل هي البطيخة راسك. انا قلت لك لا يجوا هدول؟ قلت لك لا يجوا. ايش قلت؟ ما قلت شيء. ايش قلت؟ ما قلت شيء حبيبتي. راسي شو؟ مثل البطيخة. سام يجي على شكل انه بحكي من هون بطلع من هون مثل ما فاضي. لو علي ما عليها البطيخه يمكن يطلع لونها احمر وتطلع طيبة وننبسط فيها. انت ما في. بسيطة بسيطة. شو حطيتي بل؟ بس عم نسأل يعني مشان نعرف. حبيبتي المكيف عم بتقويه، طلعي بعد علي ما علي مصاريني عم تتقطع. رمضان ما عم بغير. لا تفور لا تفور، عم تصير كلها على الطراف، شيليها لك عم تعلق الوجه، عم يعلق على الطراف من فوق على حرف اللي هي. هلا يعني ما قلتي ما عاد تعجبك؟ لك عم تعجبني بس الوجه وين عم يصير؟ عم يصير على الحرف فوق، لا تخلي توصل. خلص اخيرا رايح المكتب، انا المكتب بقعد. لو معي قليلة لا زدتها حبيبتي كمان.